عليكم الاخوان، كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير. عرفتو غبرت عليكم شحال هادي ما درت شي vlog في اليوتيوب. اول حاجة عرفتو راني فين، بخصوص الناس اللي متبعيني في اليوتيوب. اخر مرة عاقلين عليا راني في المغرب، عرفتو راه هادي 3 شهور وانا في اوروبا، كنت جالس في الطاليان. والبارح قلت لخويا ارا نطلعو نشريو من جهة الحدود ديال سويسرا غير اكشن 6 كاميرا باش نبقى نصور لكم اللي دايرة بحال ال GoPro. تخيلوا معايا فين كنلقاو راسنا، حتى كنلقاو راسنا في المانيا في ميونخ. والله الا طلعنا نشريو غير كاميرا باش نبقى نصور لكم حتى لقيت راسي في المانيا ميونخ. البارح درنا واحد ال trip الصراحة ما كانش في الحسبان، فاش غير في المشاكل الله. من الطاليان درنا ال départ، مشينا لواحد البلاصة ليفينيو، شريت هاد الكاميرا اللي كندوي معاكم بها دابا حاليا. دزنا لسويسرا، درنا دويره في سويسرا، من سويسرا دخلنا لاستريا، درنا دويره من استريا كملنا حتى لالمانيا. صافي هادشي اللي كاين. لقيتوني دابا راني في لوطيل، راه كاين انا والاخ ديالي هو راه هبط. راه نتوكلوا على الله، نضربكم شي دويره ونوريكم الدنيا كيفاش دايرة. الصراحة داكشي زوين تبارك الله. صافي هادشي اللي كاين. صافي ناضي واجد سير على الله. قدينا GPS، كلشي تحت السيطرة. صافي واجد محمد. سكوش بطانة صح. هذا عاد تتحرك هنا. يا بسم الله. هذا هو الأوطيل اللي كنا جالسين فيها الإخوان، إيبيس. تحية لواحد المغربي هنايا الله يعمرها دار، تعامل معانا معاملة زوينة الصراحة. بعدا خصنا بعدا محمد نديرو l'essence هو الأول. سير نيشان. دابا البلايص اللي كنت فيهم انايا ما صراحة ما كنشوفش العرب. فاش جيت لهنايا في هاد ميونخ هنا في ال centre، عرفتو دخلت لوطيل كيهضر معايا بالعربية، فين ما كنمشي اغلبية كيهضر معايا بالعربية. بزاف د العرب المغاربة ولا العرب بصفة عامة. وانا النهار اللي جيت لاوروبا يعني ما تلاقيتش مع العرب بزاف. نيشان 80 كيلومتر. انا عندي 30 كيلومتر بجوج. درنا لهم plein، درنا لهم plein plein ياك قد قد. درنا لهم plein plein. هو مازال له 80، انا مازال لي 30. ولكن كيف ما العادة حيت حنا في المانيا تيستا الموتور بغا يدير le top speed، اذا راه جبد بهذاك اكثر. والصراحة راه غادي مزيان الموتور. شنو بان لك الكبير مقارنة 1390 وباقي 30 كيلومتر. عرفتها الصباح تيقول البال يعني يلاه 9 الصباح. علاش؟ غالي. غالي. 42. هذه أغلى l'essence درت في حياتي لهاد الموتور، 42 أورو. من بعد ما درت l'essence كيف ما كتشوفوا دخلت باش نخلصوا لداخل. من البومبات كيختلفوا، كاين البومبا اللي كتخلص ب carte guichet وكاين les self-service يعني كتدخل كتخلصوا لداخل. جاتني 42 اورو، هذا اغلى plein كنديروا لهذا الموتور. تشعلات سنشال ديالي كونيكتيو بلوتوث. كتسمعني دابا؟ صافي يلا نتوكلوا على الله. بسم الله. شوفوا دابا الكاميرا شنو قاده دابا مزيانه. كاين شي شوية ديال دابا سخنات القضية، كان شوية البرد. دابا راه 21 الصباح، قل على كانت 16. غادي نكمل لكم voice over حيت ال mic déconnecté. هذه كانت اول تجربه. غايب عندي الكاميرا وكان المايك طفا وما ديت ما جمع. فاش كنا طالعين حنا كنا درنا l'essence في ليفينيو. ليفينيو فيها l'essence رخيص في الطاليان، كان فقط شي 1.5 اورو. درنا plein، انا وخويا بجوجنا درنا plein، يلا جاتنا 45 اورو. وهنا فين درت l'essence في المانيا في داك البومبا، غير الموتور ديالي جاتني 42 اورو، وقيلا كان شي 2.2 الاورو. وانا باش كنت طالع كنت درت يلا ب1.5 كنظن. من بعد ما درنا واحد الدويره خفيفة في ميونخ، هبطنا بحالنا في l'autoroute باش ندخلوا لاستريا. عرفتوا في الطريق ديالنا لقينا واحد ال groupe تبارك الله ديال البورش كبير بزاف. عرفتوا البورشات الانواع والاشكال، عرفتوا كتمتع الصراحة تمتعنا. واصلا فاش دخلنا في المانيا اول حاجة كتشوف الماكينات الالمانيه، بالخصوص البي ام رقم 1 والاودي والبورش، هادو شفتهم بزاف. هاد البلاكه اللي كتبان لكم على اليمين هنايا مكتوبة بان دخلنا للحدود ديال استريا. صراحة أستريا من البلدان اللي عجبتني بزاف، دايرة تقريبا بحال سويسرا. أنا شخصيا عجبتني أستريا أكثر، فيها الغابات بزاف، الجبال، البيستات بزاف. كنا غاديين والصراحة ما قديتش نصبر، قلت لخويا عرفتي شنو، يلا نعوجو نضربو شي بيستا هنايا في البلاصة. جبت واحد البيستا اللي هي زوينة غير صغيرة نتمتعو شوية، وكذلك فيها واحد ال vue اللي هو واعر. شتي داك المنظر، شتيه وقفو غير تما. Thank you. هاد البلاصة هادي الصراحة كتبان في الفيديو عادية، ولكن في الواقع عرفتو راه عالية بزاف وفيها ال risque. عرفتو يلاه كدوز بالبيكالا عرفتو راه دايزه هنايا بشوية. شوفوا تبارك الله على منظر. نطلعو بالموطور حيت منقدرش نطلع من هنايا الصراحة، اصلا راه مريسكي. شوفوا الحافة كيفاش كتبان. شوف. Where you from? Germany. We're Germany. from here. From here. An hour away. 1 hour. No, Yeah, this one can't make it. It's hard. it's fucking hard. It's hard down on the bikes. Ah, so that's mean I can't. Yeah. I don't think so. شوف تبارك الله على vue. شوف شوف عندهم بلايص ديال ال off-road ديال البيكالا، داكشي زوين الصراحة. طلعنا راه ريسكينا. شوف تبارك الله. صافي دير en marche وسير. نضبط له الموتور. درت الموتور هكا باش نشوف واحد كندوز بالبيكالا يدوز. الرجعة فاش كنا هابطين بحالنا، كيف ما كتشوفوا لقينا الطريق عرفتو عامرة هنايا في اوستريا، اغلبية ال matricule 90% كلهم ديال المانيا. الناس كانوا مخيمين هنايا في اوستريا، اللي كان مخيم في سويسرا، اغلبية كيخيموا في هاد الجوج ولا كيهبطوا حتى للطاليان. اغلبية الناس كيديروا عندهم داك الكرفان، كيهزوا البيكالات معاهم. هنايا في اوستريا عندهم الطرقان ديال البيكالات واعرين، كيديروا ال off-road بالبيكالات واما كيديروا الكرفان. هنايا كيف ما كتشوفوا صافي غادي نخرجوا من اوستريا وغادي ندخلوا الحدود عاوتاني ديال سويسرا. شوفوا من دولة لدوله كتدخل عادي، قليل فاش كتلقاهم في ال border في الحدود ديالهم مثلا واقفين. وهذا فاش كندخل ما عمر شي واحد وقفني، عمر شي واحد هضر معايا الصراحه. واحد القضية اللي خصكم تعرفوها على سويسرا بالنسبة للناس اللي غيجيو اول مره، سويسرا راه ما دخلاش في الاتحاد الاوروبي. ثاني حاجة العملة ديالهم راه ماشي الاورو ولكن كيتعاملوا بالاورو. ثالث حاجة راه قبل ما ندخل لهنايا راه حتى مشيت خويا الموتور ديالو شوية مجهد، ال silence كان محيد له، ردينا له ال silence، حيت هما القانون ديالهم مزير بزاف وصعيب بزاف. الا قبطوك داير شي مخالفة ولا شي حاجة راه يهبطوا عليك بشي غرامة ماليه كبيرة ويقدروا كاع يديولك حتى الموتور يحجزوا عليه تماك. عرفتوا هاد اللحظة هذه غير منعتو صافي، راه كنت مكسيري هما البوليس ديالهم عرفتوا راه قبطوا تماك واحد 3 د الماطريه، جاب الله ما شافونيش. وهاد ال train هذا الاحمر ديال سويسرا راه train مشهور، كاع اللي كيجيو هنا ولا كيجيو للطاليان كيركبوا فيه من الطاليان وكيدوروهم على سويسرا. هنا كما كتشوفوا الاخوان، هذه عاوتاني الخرجه ديال سويسرا، الديوانه ديالهم. ودابا غادي ندخلوا على الديوانه ديال الطاليان. واخيرا وصلنا الحمد لله. كيف ما كتشوفوا نتوما، الديوانه راه خاويه، قليل فاش كيكونوا واقفين وكيسولوا شي واحد، اغلبية كدوز، ما كاينش اللي كيهضر معاك. هذا زحام اصلا. دابا راني حدا الدار تقريبا. دابا هاد المسافة غالبا كانوا كاملين في الدنيا اللي كانت سويسرا مع اليوم، مع الحد حتى هاد ال week-end. الله على راحة. الله على راحة، راه كاينة هنا. الدار عندي مرونة.